حرم جوزك من دلعك ليه؟ مع كل الضغوطات اللي هو بيمر بيها في حياته دي، انت حرماه ليه؟ حرماه من عطفك ليه ومن حنانك؟ حرماه من كلمة طيبة ليه؟ انت جاي عليه ليه مع الايام؟ يعني ليه تبقى في زوجات كده زي ما يكونوا بيقولوا احنا والزمن عليك؟ راجل في قلب الضغوطات اللي هو فيها والدنيا اللي هو فيها والمشاكل اللي هو بيمر بيها. ليه ما تكونيش انت عون من الله له على الايام وعلى الظروف وعلى الدنيا وعلى المشاكل وعلى الشغل وعلى كل الحاجات اللي بتقابله دي؟ انت ليه راميه طوبته كده؟ حته ان انا بدات الفيديو بكلمه تدلعي عليه ولا دلعيه، دلعك ده هيفتح له الدنيا، هتبقي بتدعميه من ناحيه تانية. هو دلعك ده لو مش هيعمل حاجه غير ان هو يطلعه من مشاكله لمجرد لمده ساعه ولا اتنين، تكفيه ان يعمل ريستارت عشان يكمل تاني، يشتغل، يواجه. اوعي تستقلي بان انت تدلعيه، ده انت كده بتعينيه وبتدعميه، لانك بتاكدي له ان انت مش لوحدك، انا معاك، انا في ظهرك، ما تقلقش، احنا مع بعض. مهما الايام تيجي عليك احنا مع بعض، مهما الايام تديك ظهرها احنا مع بعض. تبقى حد اصيل، حد بنت اصول، حد يبقى ربنا من عليه وامه دعت له دعوه حلوه عشان ربنا كرمه بيك. لكن مع ظروف الحياه ده لو انت عصبيه وصوتك عالي ونكديه والغم مراكبك، يبقى انت زي ما بيقولوا بئس الزوجه يعني. لا لا، في الوقت ده املى حياته حيويه ودلع، دلعيه، هننيه، يكفي ان انت تطلعيه من مشاكل الدنيا، هينسى معاكي مشاكل الدنيا حبه، هيفوق، هيطلع تاني يوم رايق، يقدر يواجه الدنيا من جديد والمشاكل من جديد، لان هو خد شحنتيه بحاجه حلوه هتقابل الحاجه الوحشه، فانت قوتيه، دعمتيه بدلعك ليه. سيبك من كلام اي واحده عاوزه تخرب بيتك وتقول لك بلاش تدلعي الراجل زياده كده، هيتمرع عليكي وهيخيب عليكي ومش هتلاقيه بعد كده مش لا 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 والله. والرجال يأكدوا كل الكلام ده. الراجل يتخلى عن اي واحده في الدنيا الا الواحده الحنينه. اي حاجه في الدنيا المرأة بتقدمها ممكن يلاقيها عند 1000 واحده. دي ام عياله هيتجوز واحد تاني يجيب منها عيال، دي معاها بتساعده ماديا لو في مشكله ولا بتاعه، ممكن هو يجيب المال بطريقته. لكن لو انت حنينه وامه مش موجوده، تكون امه فرقه الحياه، ما هي دي اللي كانت هي منبع الحياه، منبع الحنان هي امه. لو انت عرفت تاخد الحته دي وتبقى بنت الحنان بتاعه، ما يعرفش يتخلى عنك، ما يعرفش يبعد. لو الدنيا بقت كلها في كفه وانت في كفه، هيختار كفتك انت. فاوعي تسمع لاي واحده بتخرب بيتك وتقول لك لا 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 ما تهننوش زياده، الا يتمرع عليك، الا يتكبر عليك، لا لا لا. يبقى ولو حد عمل كده ومراته حنينه وتكبر عليه، يبقى حد واطي، حد مش اصيل. فانت عارفه زوجك ان هو اصيل وجدع وراجل ومحترم، فانت لما هتدلعيه وتهننيه انت هتغليه وهتزودي محبته ليكي وهتزودي مكانتك عنده، لان هو محتاج منك كده، مش محتاج منك تطلعي تشتغلي ولا تجيبي، ولا محتاج منك كلمه حلوه، مقابله حلوه، طريقه حلوه، لقمه اخر الليل تاكلوها مع بعض حلوه، يقدر يواجه اليوم اللي بعده وهو نفسيته حلوه. السلام عليكم.